ها هاو يلموا. هذا مسكين مختل عقليا، ها ونضيف plus propre عليه. شو مسكين. يشري تلفزيون ب 40 مليون وما يطيش الخمج تاعو. والله غير يهز في الفسخ. مع بيه فيران، شفت تواتي فيران صباح. وين؟ ايه هنا سي محمد. ايه هنا صور فيها، صور بعدين. نعم. صور المهبول اللي قاعدين في الخماج. شكون المهبول، احنا ولا هم؟ نظفها. مع نبيل. تستاهل 5000. خبي يجي. مسكين هكا. صوروا هذا مهبول. هم هذا هم المهابيل. يهز فلوس، يهز في الوسخة. ها مهبول يهز في الوسخ. صور فيه هنايا ها. ايوا تما حكاية مطيحين خشان كدا دار وكدا مع الزبله. اش بغا تعيط هذيك؟ شكون هذا على الزبله؟ تبع عركة هنا. واش يطيشوا لهنا؟ قاعد نشوف. شوف وهذه هي conteneur تاع شوف لهنا. الزبله ما يهزوهاش. ها؟ هنا. ابا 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 شوف واش حكاية الكرتونه حاليا؟ نحكي لنا. شرينا اي danger. شو الكزازه؟ شو ابا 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 او كزاز. وهذه on dirait جنان الباي لهنا. ها؟ تلقى كلش لهنا، قادر تلقى حنش عقرب. ابا ابا شوف. ربي يهديهم. كيفاه حاليا؟ احكي لنا اما القطة لهنا. ربي يستر. عالزبده. عالزبده خباع. المسؤول تاع البلدية تاع الحي تاع الكل بيحكي معاه. واش يا اختي لاباس؟ صور من ال tuyau تاع الماء، في تاع الماء. وين ال tuyau؟ وين؟ تاع الماء هاي وين؟ هاي وين؟ وين؟ هذا tuyau كاينه fuite؟ يحسنوا فيها الجماعة رجليها. Normalement هنا الجيران هذه يقدروا يكوتيزيو. ها؟ يخلصوا في les cotisations. شكون يحاكم les cotisations تاع الجيران؟ كلنا نخلصوا، كلنا نخلصوا. يخلصوا ولكن ما كاين والو. كلنا قاعدين نخلصوا وقاعدين ننظفوا كل حنا. والله؟ والله ننظفوا حنا. هذه إقامة البهاء، هذه la promotion. او وسخ كبير اخويا. شوف تروح. ها؟ والله مسكينه يتوايع. شوف لانه وسخ. شوف قول حاليا parla l'italiano، احكي لهم بالطليانيه باش يفهموا بالك. هيا حاليا هيا طليانيه، يحكي طليانيه بالك يفهموها les Italiens كيما يعاونونا لهنا في الحكاية تاع الوسخ هذه. قال لك الماء وقاعد كيفاش قاعد يسيح لها. بس ما قالتش باش تعاون، ما fuite. طيب الماء 24. صور كاينه fuite من هنا. كاينه fuite من هنا. جماعة les villas لهنا. هيك هبطة من هنا. مالا الحالة ça va pas حليمة. اخويا احنا في بلادنا الحمد لله ونشكروه يا ربي في بلادنا نسمع في الأذان. قاعدين ماما لينا بنعمة. شي ناقصها تنظيم، هذا هي تنظيم برك. يجي يخدم الزبدة يخدم كلش يا خويا. وهذا شنو في الطريق الناس. واش حكاية الكرتونة قلتي تاع الكرتونة؟ هذا شرا تلفزيون قال له ب 40 مليون وطيشوا لهنا. صاب شوف شوف راك تشوف LG الكراتن تقول supérette لهنا صاحبي. شوف عباك المشكلة نقول لك انا راني قاعد نروماركي في حاجة donc ولا danger لهنا. شوفها كيما نقول لك وشي الحكاية ولا danger لهنا. اي الواحد تاع تريسيت يا محمد هنا. شوف كسرنا تروتوار. شوف تروتوار. يصنع الغاز. انا اول واحد الحاكم شوف يصنع الغاز. تشعل الزلامه تشعل كاملة على ما تلهبه. شوف يصنع الغاز. اي danger على بالك. هذوما on dirait دار تعمل 3 ملاير هنا. Ça dépend عنه وين ساكن. شوف التروتوار اش دارنا التروتوار. شكون اللي فلقوا هذا؟ فلقوهم اللي تريسيتي. فلقوه عقبوا tuyau. شوف هذا تروتوار هذا. ها كان هكا. او ال tuyau باين. ها كان مخدوم قد قد. اها، وال tuyau هاو باين، tuyau تاع électricité، المشكلة danger. الناس كتعدي normal هنا، تعدي trottoir normal. دوك مساكن العزايز عاد يخافوا باش يجيو هنا يطيحوا مساكن، فهمتي؟ ها شوف كيف يقعدوا يجيو هنا مساكن، شوف عادي من هنا العزايز والكماين طلع هابطة ديك ضيقه. اي تقدر تطيح هذه، ممكن رجعها خيرها. شوف اي تطيح هذه، شوف هذه ما تامنهاش هذه. رجعها، ما تامنهاش هذه، طيح هذه. وال tuyau المشكله، وال tuyau لهنا تاع électricité هذا. ما كملش خدمة تاعها. هذا ما تاع سونلغاز. ما على شكون. غطيه غطيه ودي سيد واحد يلصق لهنا. ما باليش. ها يا خويا هي حاجة صغيرة خلاص، والمشكلة هي صغيرة. ها la finition بك الخدمة كيفاش تعدي من هنا؟ ما كاينش اللي يراقبها من هنا ولا كيف؟ كسروا هنا وراحوا. ما كاينش حاليا، ما كاينش اللي contrôler ها ما. لا لا ها؟ ما عندوش. كيف قلت خويا؟ مازال عندهم خدمة وقتها العام الجاي. لا في برو مازال. في برو مازال ما عندوش. وهذه الزبله كيف حكايتها باكي danger، انا قتلها بلا تاع سونلغاز هذه. شو الكراتن هنا؟ مازال ما عندوش. تمام الكابل هذا. كابل في برو الانترنت هو باش يقوم الانترنت. او خرج الماء ودي الانترنت. يا ودي كابل جيب الانترنت. سبحان الله. في برو لازم يعدي في ال tuyau، كان كاش يتقدم. ولا هنا الجيران كيفاش تتفاهموا تما لهنا؟ عباك هي danger خويا، على بالك لهنا. والله البارح قلت لهم نجيبوا لها fourgon، نجيبوا لها bâche. هذا اخويا باك نوصلوا ال message تاعك اخويا. واش كاين هنا؟ واش من fourgon؟ بقات fourgon ريحه تلهب لهنا، تشوف واحد يشعل يطيش كارو صاي. حاليا هادي تحط كارو راحت هذه تلهبت هذه. Normalement des conteneurs هنا، شوف ها يشيلوهم des conteneurs جدد ونفدلك خلاها. ها مسكين، ها مريض، ها قاعد يلم في الوسخ. هاك تشوف، هاك تشوف حليمة والله غير ينظف مسكين. ها واش راح نقول لك؟ المهم faccia la merda. ان شاء الله ربي يجيب الخير وقدت. هذا هو، ربي يهديهم. هاك تشوف كيف هذول مسكين. روح صبروا، روح صبروا، شوف شوفوا كيف. يا ودي واش مسكين. لا لا مسكين محمد عقل. هذا غير les 4x4 و les 8x8 هابطين، كي تقول له نضاف يقول لك ما عنديش. شوف لهنا نقول عايشين في bâtiment هذا تاع social. شوف مسكين، ها هذا يحب البلاد صح. ها اخويا مسكين، ها بيديه، ها شوف باين يحب البلاد هذا. ها مسكين، ها بيديه ملا ديما هكذا تهزه. شوف يمزي شوف هاو ي nettoyer، شوف بين لكم. ها ان شاء الله يبارك. ها شوف شوف هو مثال برك باش تشوفوا يا مسؤولين. شوف الله يبارك، مش قاعد يشهر به ولا حاجة. شوف هذا هو مثال حي هذا. ها شوف مسكين يا اخي يخدم قلبه بيديه. ها سبحان الله. كون جاو كيما هو هكا يخدموا بالقلب والله ما يبقى له سخف البلاد، الدنيا تنضاف. والمسؤولين هكا هما في البيراوات لهنا، هكا يتفرجوا في رواحهم ويصوروا في رواحهم. هاي الخدمة تاع الرجال، هذا هما الرجال صح. شو يربطها ها باش ما تطيحش. عندك على يديك شو يديه مسكين. شو اخويا شابو، اخويا واش راح نقول لك، الله يبارك. هذا صح جزائري صح. اما انتم يا مسؤولين وكيلكم ربي، دراهم تدخل الخزينة وما تعرفوش تسيروا ولاية بلديه، ما تقدروش تسيروها بلديه. كيفاش تسير في دارك هذا؟ شوف بيديه مسكين شوف. قول كلمة خويا، قول. تخدم فيها، قاعد تخدم كيما هكا، كيفاش قاعد تخدم؟ واش تحس في راكي تخدم هكذا؟ كثرتي، شفتي الوسخ بزاف في البلاد. ها؟ سلام خويا، شوف اخويا. لا مقفولة، قفلوها كل béton. هاك تشوف اخويا كيفاش يخدم، نصور فيه علاه. هذا message هذا. حطها تما في ال poubelle تحت خير، حطها لتحت. إقامة البهاء. ها راح يطيش. ها لا غير ربطها كاملة يا. انت اللي ربطتها كاملة. شوف بيديه مسكين، شوف يخدم بيديه مسكين. ها لا خالص لا والو. ها شوف، ها باطيمة كاملة مش قادر يشري وحدة. كاين عندي site هنا يبيعوا في البرج ده. شوف مكسرة خلاص. شوف يدخل في باطيمة 3 ملاير هنا، ما عندش حتى غلاف باش يغلفها، مخالف خلاص. عندك على يدك شمال قزاز عندك اخويا. هنا من ناحية النظافة صفر، هنا zéro، طايحين خشان غير ال matériel خشين وكدا، وتلقاها الوسخ ماكلو. شوف غير ال matériel هنا، قول له اعطيني شكاره تاع 2000 فرنك، يقول لك ما عنديش. شوف ما يفكروش الشعب، ما يحبوش يفكروا. نايض الحشيش، تسكن في دارك باطيمه كيما دي والقرنينه نايضه. شوف هذه الواحد يحط رجليه يتكسر هنا. كنت معاه مسكين. اش والله ديما كيما هكا مسكين. شوف والله ديما كيما هكا، والله شوف. انا شفته. والله مريض وفيه الخير يا خويا، خير من واحد صحيح. وديما كيما هكا توفيق، ما ايام ما والو. شوف واحد منهم شوف حطها والله في بلاصتها. محمد وين يا محمد؟ تخدم محمد؟ ربي يعينك محمد، ربي يعينك. هي يا خويا هي، ربي يعطيك صحتك ان شاء الله، ربي يعينك. الصباح جاو صوراها ما خدموهاش. حتى الساعة درك 4. وجا على 8 تاع الصباح هنايا صورها وراح. او يهز يهز. شوف هذا هو château Chancel، قلتها هكا ما عرفتش. château Chancel. château تاع bijoux، طلع تاع bijoux. شوف شي ما يخليهش في شوف سبحان الله العظيم. واحد صحيح قرعه ما يطيشها، pot تاع قهوة يطيشو، نلقاه معمر هذه pot هنايا، هم دايرين جنيد هنا. شوف اللي يطيشو هذاك يهز محمد. ما يطيش. هاك ما هذا مساجيه يا محمد. شوف سبحان الله العظيم. غير تخدم برك، شوف يحكي غير الخدمة مسكين. يا محمد. ربي يعينك محمد. روح تشوف l'enquête، روح. محمد، شو معايا يا محمد؟ غير الخدمه، قول، اسمع يا محمد، شو معايا؟ شو قول كلمه، غير الخدمه، قول مخدمه، قول له شو معايا؟ شو يشوف، شو مسكين وصلت لمرحله، ارواح. صبري غير نخدمها ولا شوف l'enquête. ارواح. ما كانش هاي fuite. ما كانش. لا لا. شوف انت كيف l'enquête. شوف. نضيف ها. والله نظيف. ومن بعد يقول لك ما كانش الماء. هذه عندها سمانه كيما هكا. كارتيو ها. Château Sancerre، Sancerre.